बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अता अमरुल्लाहि फला तस्तअजिलूह सुब्हानहु व तआला अम्मा युशरिकून। युनज़्ज़िलुल मलाइकता बिर्रूहि मिन अमरिही अला मन यशाउ मिन इबादिही अना नज़िरु अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फत्तकून। खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़ तआला अम्मा युशरिकून। खलक़ल इंसान मिन नुतफ़तिन फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन। वल अनआम खलक़हा लकुम फ़ीहा दिफ़्उन व मनाफ़िउ व मिनहा तअकुलून। वलकुम फ़ीहा जमालुन हीन तुरीहून व हीन तसरहून। वतहमिलु असक़ालकुम इला बलदिन लम तकूनू बालिग़ीही इल्ला बिशिक्किल अंफ़ुस। इन्न रब्बकुम लरऊफ़ुर रहीम। वल ख़ैल वल बिग़ाल वल हमीर लितरकबूहा व ज़ीना व यख़्लुक़ु मा ला तअलमून। वअलल्लाहि क़स्दुस सबीलि व मिनहा जाइर वलौ शाअ लहदाकुम अजमईन। हुवल्लज़ी अंज़ल मिनस समाइ माअन लकुम मिन्हु शराबुन व मिन्हु शजरुन फ़ीहि तुसीमून। युंबितु लकुम बिहि ज़रअ वज़्ज़ैतून वन्नख़ील वल अनाब व मिन कुल्लि समरात। इन्न फ़ी ज़ालिका लायतन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। वसख़्ख़र लकुमुल लैल वन्नहार वश्शम्स वल क़मर वन्नुजूमु मुसख़्ख़रातुन बिअम्रिह। इन्न फ़ी ज़ालिका लायतन लिक़ौमिन याक़िलून। वमा ज़रअकुम फ़िल अर्दि मुख़्तलिफ़न अल्वानुहु। इन्न फ़ी ज़ालिका लायतन लिक़ौमिन यज़्ज़क्करून। वहुवल्लज़ी सख़्ख़रल बहर लितअकुलू मिन्हु लहमन तरिय्यन व तस्तख़रिजून मिन्हु हिल्यतन तलबसूनहा व तरल फुल्क मवाख़िर फ़ीहि वलितब्तगू मिन फ़द्लिही वलअल्लकुम तशकुरून। वअल्क़ा फ़िल अर्दि रवासिय अन तमीद बिकुम व अनहारन व सुबुलन लअल्लकुम तहतदून व अलामात व बिन्नज्मि हुम यहतदून। अफ़मन यख़्लुक़ु कमन ला यख़्लुक़ु अफ़ला तज़क्करून। व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। इन्नल्लाह लग़फ़ूरुर रहीम। वल्लाहु यअलमु मा तुसिर्रून व मा तुअलिनून। वल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि ला यख़्लुक़ून शैअन व हुम युख़्लक़ून। अमवातुन गैरु अहयाइन व मा यशऊरून अय्यान युबअसून। इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फ़ल्लज़ीन ला युमिनून बिल आखिरति क़ुलूबुहुम मुनकिरतुन व हुम मुस्तकबिरून। ला जरम अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून। इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन। वइज़ा क़ील लहुम माज़ा अंज़ल रब्बुकुम क़ालू असातीरुल अव्वलीन। लियहमिलू औज़ारहुम कलिमतन यौमल क़ियामति व मिन औज़ारिल्लज़ीन युदिल्लूनहुम बिग़ैरि इल्म
ألا ساء ما يذرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاكون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا على ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يكسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا صائغا للشاربين ومن